بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو الشعر اللي قلت لكم صالح ليه هاد سميتو هاد الزيت اللي درت لكم في التيشيرت. شفتي كيفاش طوى الشعر؟ هادشي كلشي زياده. شتي بهاد الزيت اللي وريتكم في لا سميتو. هانت هاد الشعر القديم، شتيه ها هو طويل. ها الشعر الجديد ها هو، شتي هذا هو الشعر الجديد، شتا هو كله ناض. هذا هو الشعر ديال داك الزيت اللي وريتكم. شتي تبارك الله، شتي تبارك الله. شو الخلفة، شتي الخلفة تبارك الله. وهذاك القديم ها هو راه فيه الحنة، راه باين طوال. وهذاك الجديد ها هو كله نابت، كاع داك البيض كله نابت، هذا البيض هذا كله نبت. voilà، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.